Bonjour les élèves du tronc commun scientifique. On va continuer notre travail concernant le flux de la matière et de l'énergie dans un écosystème. Donc شفنا تقريبا 3 parties. نتمنى انكم تكونوا شفتوا هاد لي زوتر بارتي. اليوم غادي نتكلموا على لا بارتي نيميرو 4. فهاد لا بارتي غادي تكون عبارة عن تمارين، سلسلة من التمارين. دونك اللي مازال ما اشتركش في القناة الجديدة غادي نخلي اللين ديالها في لا ديسكريبسيون. دوزو خذوا واحد دقيقة من وقتكم تابوناو فيها باش نحاولوا نبداو الخدمة فيها بعد ما نوصلوا ل1000 ابوني. كما العادة ركز معايا حتى لآخر دقيقة. تلاقاو من بعد هذا الفاصل. حاول تجلس شي بلاصة اللي تكون مرتاح، كبر الشاشة تبع حتى لآخر دقيقة. نبداو على بركة الله. صباح الخير ومساء الخير يا للروح. إذن le tableau suivant représente la biomasse en kilomètres cubes d'eau de mer et la durée de renouvellement de certaines espèces dans un écosystème marin. بمعنى هذا الجدول هذا كيبين لا بيوماس الكتلة الحية ديال بعض الكائنات الحية اللي كتعيش في الماء، وشحال المدة اللي خصها باش دير التجديد ديال هذيك المادة العضوية ديالها، ديال الكتلة الحية ديالها. بحال مثلا عندي لي فيتوبلانكتون، هما دوك النباتات المجهرية اللي كتعيش طافية في الماء. باش تنتج واحد العشرة طن في كيلومتر كوب خصها يومين. عندي لي ميكرو زو بلانكتون، هي الكائنات الحيوانية المجهرية اللي كتعيش في الماء. الور باش تنتج واحد 18 طن باغ كيلومتر كوب دو خصها 60 يوم etc. Alors premièrement, on va calculer la production annuelle de chaque niveau trophique et deuxièmement, on va réaliser le pyramide ou bien la pyramide de la productivité de cet écosystème. إذن باش ننتجو أو باش نحسبو الإنتاجية السنوية، هنا عندي الإنتاجية ديال أو شحال خصها في المدة الزمنية باش دير التجديد. كاين اللي في يومين، 60 يوم، 180 يوم إلى آخره. إذن ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله. لا برودكتيفيتي انيوال دي فيتوبلانكتون. إذن هاد لي فيتوبلانكتون كي ينتجو واحد 10 طن باغ متر أو بيان باغ كيلومتر كوب في يومين. الو شحال غادي ننتجو خلال عام، يعني 365 يوم. غادي ندير لا ريغل دو 3، غادي نضرب اكس في جوج كيساوي 10 في 365. بمعنى باش نخرج هاد اكس غادي نضرب هذا في هذا وغادي نقسم على زوج، وبطبيعة الحال غادي نخرج لي هاد العدد. اذا الانتاجية السنوية ديال لي فيتوبلانكتون هي 1825 طن باغ كيلومتر كوب. دوك هذه هي الوحدة اللي عندي هنايا، وغادي نزيد معها باغ اون لحقاش كنزيدو هنا 365 يوم. بنفس الطريقة غادي نحسب ديال لي ميكرو زو بلانكتون. هنا واش عندي كينتجو ديال الكتلة الحية 18 طن باغ كيلومتر كوب خلال 60 يوم. الو شحال كينتجو خلال 365 يوم؟ كما العادة غادي ندير لا ريغل دو 3، اكس في 60 كيساوي 18 في 365. بمعنى اكس كيساوي 365 مضروبة في 18 مقسوم على 60 تعطيني 109.5 طن باغ كيلومتر كوب باغ اون. بنفس الطريقة غادي نحسب لي ميغا زو بلانكتون ولي بواسون. غادي نخليكم نتوما تحسبوها في الدار، ديروا بوز للفيديو، حسبوها ورجعوا كملوا لا فيديو. مفهوم هذه؟ اذا من بعد ما حسبت غادي ندير لا بيراميد ديال لا برودكتيفيتي. هذوك القيم اللي حسبتهم غادي نلقى بالنسبه لي فيتوبلانكتون 1825، وبالنسبه لي زوتر اسبيس هادو هما القيم اللي كنلقى. دونك غادي ناخذ واحد ليشيل، بحال مثلا غادي ناخذ كل سنتيمتر كيمثل لي 180، كل سنتيمتر كيمثل لي 180 طن باغ كيلومتر كوب باغ اون. باش تجيني هنايا غادي ندير هاد 1825 مقسومة على 180 باش تعطيني 10 ديال المربعات اتسيتيرا. غادي نقسم عاوتاني هادي 1000 عفوا 109.5 109.5 غادي نقسمها على 180 تعطيني تقريبا 0.60، يعني واحد النص ديال المربع. وغادي نرسمو. شفت ان ليشيل كيجيني يعني صغير، غادي نزيد نكبر شويه في ليشيل نتوما والاختيار ديالكم. مفهوم هذه؟ اذا اون باس لا دوزيام اكزيرسيس.
On peut représenter l'énergie chimique utilisable à chaque niveau trophique sous forme de pyramide des énergies. يمكن لي نمثل الطاقة الكيميائية يعني المستهلكة ولا اللي كتستعملها كل مستوى غذائي على شكل واحد الهرم ديال الطاقة، بحيث في القاعدة كنديرو لينيرجي سولير يعني الطاقة ديال الشمس، الطاقة الشمسية، وفوقها كيجيو لي زوتر نيفو ديال لاشين اليمونتير. عندي l'herbe اللي هو البروديكتور، عندي لا vache consommateur C1, l'homme consommateur c'est C2. Très bien. On va calculer le rendement énergétique de chaque niveau trophique par rapport à l'énergie solaire. باش نحسبوا هذا الشيء غادي نخدم هذه العلاقة هذه. إذا بالنسبة ل EP l'énergie ou bien le rendement énergétique ديال لي بروديكتور نسميه ولا نسميه R1. لو روندمون واحد واش كيساوي لينيرجي ديال لي بروديكتور على لينيرجي سولير مضروبه في 100. شحال هي لينيرجي ديال لي بروديكتور؟ هي هذه، غادي نديرها بآلة حاسبة 163.4 في 10 أس 6، وغادي نقسمها على 41.6 في 10 أس 9 ونضربوها في 100 تعطيني 0.39%. غادي ندوزو R2 نسميه R2 لو روندمون انرجيتيك R2. واش كيساوي لينيرجي ديال الكونسوماتور واحد مقسومه على لينيرجي سولير. ديما غادي ندير لتحت لينيرجي سولير لحقاش قالوا لي في التمرين غادي نحسب لو روندمون ديال تو لي نيفو بارابور ا لينيرجي سولير. دونك ديما لتحت غادي ندير لينيرجي سولير. دوك غادي نرجع سي واحد قلنا لينيرجي ديالها هي هذه اللي مكتوبه هنايا، وغادي نقسمها على لينيرجي سولير نضربها في 100 تعطيني 0.0026%. وبالنسبه R3 غادي نسميها R3 كيساوي لينيرجي ديال C2 هي هذه 8.4 مقسوم على لينيرجي سولير مضروبه في 100 تعطيني هذا العدد هذا. alors qu'est-ce qu'on constate ou bien qu'est-ce qu'on observe? On observe que le rendement énergétique diminue. هذاك المردود الطاقي كينقص ملي كنتقلوا من واحد المستوى للمستوى الاعلى منه. ويمكن لي نفسر هذا الشيء، هذا الانخفاض هذا بواحد الضياع ديال هاد الطاقه هذه. في كتمشي هاد الطاقه كاين واحد لابارتي نو اوتيليزي يعني واحد الطاقه اللي ما كيستهلكهاش كاع داك الكائن الحي. كاين واحد لابارتي نو اسيميلي يعني واحد الجزء ما كيدخلوش كاع الكائن الحي للجسم ديالو. وكاين واحد لابارتي utilisé par leur activité يعني واحد الجزء يوظفوا هذا الكائن الحي في الوظائف الخلويه ديالو بحال التنفس والتخمر. مفهومه هذه؟ دونك seulement une partie de l'énergie passe d'un niveau à un autre يعني غير واحد الجزء صغير ديال الطاقه اللي كيدوز من واحد المستوى للمستوى اللي فوق منه. يعني الكائن الحي ما كيستافدش من داك الشيء كامل اللي كيستهلكه. دونك هذه هي الخلاصه اللي عندي هنايا على هذا الشكل هذا. في الاول عندي لينيرجي سولير، دوك لي بلانت كلوروفيليا كيديروا لا فوتوسينثيز كيعطيونا واحد لا برودكتيفيتي، واحد الجزء كيمشي في لا ريسبيراسيون، جزء اخر كتديرو في الانسجه ديالها باش تبني لا بيوماس ديالها. من بعد كدوز واحد لابارتي لي كونسوماتور وداك الشيء كيتعاود كما كنشوفوا هنايا. واحد الجزء كيمشي في لا ريسبيراسيون، جزء نون اسيميلي كيخرج على شكل فضلات ولا لي ديشي. وهنايا ما حدي كندوز من واحد لو مايون ولا واحد لو نيفو وواحد هاد لينيرجي كتضيع. اون بارل دو ترانسفير ولا فلو ديال لينيرجي، تدفق ديال الطاقه. دونك ما نطولش عليكم، نخليكم بعدا مع هاد التمرين هذا، نعطيكم هاد التمرين هذا حاولوا تخدموه في الدار، ديروا بوز حاولوا تخدموه ونديروا التصحيح ديالو في لا بروشين فوا ان شاء الله. شكرا لكم والى اللقاء.